لا والنوب منتظر وسهران للوحدة بالليل حتى يشجع فريق غلبه، ضحك عليه سحل ليغانيس. كرامتك وين؟ شنو كرامة ماكو؟ اي فريق يلعب ضد الريال يشجعونه حتى لو كان غالبكم. لعد الريال شو مسوي بيكم؟ الله عنهم. غونزالو غارسيا اول مرة يلعب دقيقة 93، نيمك على وجهك، متوب سهران. يلا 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 بيت، يلا علان، يلا خلينا شوي المدريدين. يلا ايش عندك واقف؟ امشي يلا امشي على وجهك. المدريدين بشرفكم، وهذا اداء وهذا لعب؟ يعني صح الاصابات كارثية ومليون واحد مصاب، وحتى الاحتياطيين مصابين، وحتى الجمهور مصابين، حتى انا من انصابيت، بس هذا لعب بالموجودين؟ هاي تغييرات؟ ليش دخلت فينيسيوس؟ احنا من نريدك تبدل من وقت ما تبدل الا 86، ومن نريدك تعوف لاعب تطلعه من وقت. ليش؟ رودريجو خوش دا يلعب، صنع وشارك بهدف، اجيت وطلعته ونزلت فينيسيوس. فينيسيوس هالايام كلش مو زين، انا ما احكي عليه بس اليوم اريد احكي عليه. فينيسيوس حاير بالمهارات، بالمراوغه، بالحكام، باللاعبين. يا اخي طالع من اللعبات، مهتم بس بنفسه والاعتراض على الحكام والعرك ويا اللاعبين. احنا ردنا رودريجو يبقى، ليش طلعته؟ كانوا خوش يلعبون والله، رجعتها فريتها عليك وكان خسرت. هذا ادائك شنو؟ هاي تبديلاتك شنو؟ لك حتى لو ما عندك، انت تبديلاتك مو صحيحه، انت لعبك مو صحيح، انت خطك مو صحيحه. يا اخي ايش راح تسوي بينا؟ راح تندمنا على هذا الصعود لو شنو؟ والله انت راح تواجه اتلتيكو بهاي التشكيله، السيتي بهاي التشكيله. يا اخي قل لنا والله، خلينا نشوف لنا چاره. يا اخي ما تعرف شو تسوي، والله العظيم ما تعرف، عندك ما عندك لاعبين، انت ما تعرف شو تسوي، تغييراتك غلط، مراكز اللاعبين غلط، تشكيلتك غلط، خطتك غلط، كلك غلط. انشيلوتي شو وقت يخلص الموسم ونخلص منك؟ رحمه دينك. وانت البرشلوني، انا مو قلت لك روح نام، كافي انت تحكي المدريدين؟ شو عندك مكلب؟ ها تريدها مو ابن الصفري.